أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي. نار حامية. بسم الله الرحمن ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا الحطمة.
إنها عليهم صدق في عمد ممددة إنها عليهم صدق في عمد ممددة صدق